وفي هذا الفيديو غادي نشارك معكم حلوة الكنافة اولا غريبة الكنافة بشكل جديد. كتجي كتذوب ذوبان، كتجي هشيشة ومقرمشة في نفس الوقت، كتجي لذيذة لذيذة. واحد الحلوة اللي كتستحق انكم تجربوها، مذاقها رائع جدا. الا كنتوا جداد اول مرة كتشوفوا هذه القناة فمرحبا او الف مرحبا. ما تنساوش تشتركوا في القناة الى عجبكم المحتوى، ولايك للفيديو. جزاكم الله كل خير. فرجة ممتعة، خليكم مع الفيديو للآخر. إذن بسم الله على بركة الله. عندي في المكونات 250 غرام ديال الزبدة. أنا استعملت الزبدة، من الأفضل تكون بدرجة حرارة الغرفة. عندي 3 ديال الفرماجات أو 4 على حسب اللي متوفر عندكم. عندي قبيصة ديال الملحة ونص كاس ديال السكر كلاصي، غير نص كاس، ما يكونش وافي بزاف لأننا غنفندوها في الشكلاط فما تكثرش السكر. غادي نغربل داك السكر كلاصي صافي، وغادي نخدم الزبده مع الفرماج والسكر. من الاحسن ديروا هادشي في الميكسور او في الهاشوار وهنيو راسكم. صراحه عجباتني شويه الزبده، كانت شويه بارده. نتوما نتوما ديروا الا عندكم الهاشوار من الافضل. صافي هنا بعد ما خدمتها مع السكر ضفت ليها 2 كيسان ونص ديال الزيت. فكره هاد الحلوه راه كتخرج لينا كميه اللي وفيره تبارك الله. الا الا ما بغيتوش يعني كميه اللي وفيره فتقدروا ديروا غير نص المقادير. تبارك الله راها كتخرج كيف ما شفتوا معايا في اول فيديو. تبصير اللي عامر مزيان، وغاد شي حبات ما حطيتهمش. يعني تبارك الله راه كتخرج لينا كميه اللي وفيره. هنايا غادي نضيف 200 غرام اولا كاس ديال الكاوكاو محمر ومطحون، هاشيتو هكا في الهاشوار وخليت فيه شويه ديال القشره ديالو. وعندي هنايا النكهه ديال القهوه، كتعطي واحد المذاق اللي زوين لهاد الحلوه. اولا ديروا نكهه الكراميل، اي نكهه نتوما كتفضلوا. تقدروا ديروا حتى ساشي ديال الكاكاو الا بغيتوها تجيكم هكا اللون ديالها كحل. انا غادي نزيد نضيف واحد شويه ديال النكهه باش يعطيني واحد اللوين هكا باين. صافي خدمت كلشي مع بعضياتو، وللامانه راه رجعت يعني عجباتني ديك الزبده، ورجعت طحنت كلشي في الهاشوار غير ما بينتش ليكم باش ما نطولش الفيديو. اما راني رجعت طحنت كلشي مع داك الكاوكاو، كلشي طحنته عاد برد ليا قلبي. جاني داك الخليط كيف ما بغيت. صافي هنايا ضفت معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، وغادي نبدا نضيف الدقيق بالتدريج حتى كنجمع العجينه ديالتي. تبارك الله هاد الحلوه كتجي لذيذه تبارك الله وبنينه ما تشبعوش منها، وتصلح هكا المناسبات حيت كتخرج لنا كميه اللي وفيره. فكنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تفاعلوا معاه وما تخليوش الوصفه عندكم، شاركوها مع الاهل والاصدقاء الاحباب ديالكم. بما ان مقبلين على مناسبات عيد الاضحى، فالكثير من الناس كيقلبوا على وصفات هكا وحلويات اللي زوينه شكلا ومذاقا. فبارطاجيو الفيديو على اوسع نطاق باش تعم الفائده على الجميع. راني شاركت معكم عده حلويات، تقدروا ترجعوا للقناه. انا صافي من بعد ما جمعت العجينه كيكون هذا هو الشكل ديالها اولا القوام ديالها، راه تجي مرمله. صافي قسمتها على 3 ديال الكويرات، وغادي نبدا بالاول كره غادي نديرها ما بين 2 ديال البلاستيكات، وغادي نبدا نبسط فيها بهذه الطريقه هذه. كنمشيو معها غير بشويه لان العجينات كتكون رطبه وكتكون هكا داك الملمس ديالها كيكون بحال هشيشه، فكنمشي معها غير بشويه وكنخليو داك السمك ديالها غليظ شويه، ما كنرقوهاش بزاف. يعني ضروري ما تخليوها شويه غليظه حيت ما غاديش نزديوها مع بعضياتها، غنخليو كل حبه بوحديتها باش كيجي الشكل ديالها زوين. فخليوها شويه غليظه. صافي عندي هاد القطاعه هادي مستطيله اولا مربعه اولا دائريه. نتوما ديروا يعني القطاعه اللي كتفضلوا نتوما، غير ما ديروش شي قطاعه اللي فيها هكا هكا اللي فيها شي زواقه ولا شي حاجه. ديروها هكا سامبل. هذا هو السمك ديالها كيف ما كتلاحظوا. الخدمه ديالتها كتكون سهله. صافي غنستمر بنفس الكيفيه. تبارك الله راه خرجت ليا 3 ديال الطاوات. انا عندي الفران ديال الغاز وعندي ديك الطاوه كبيره، يعني خرجت ليا طاوه كبيره وجات متوسطين. كيف ما لاحظتوا راه داك المرشم راه دوزته في الدقيق باش ما تلصقش ليا فيه الحلوه.
صافي كنستمر بهذه الطريقه، كنهز كنحط في اللاطه ديالتي، فرشت ليها ورق الطبخ والفران في هذا الاثناء راه شاعل. كنقص ليه العافيه وكندخلها طيب عادي. كنقص ليها العافيه كطيب على خاطرها حتى كطيب من التحت، وكنهبطها تحمر من الفوق. يعني الطياب عادي ديال الحلوى. غير ما ترقوهاش بزاف كيف ما قلت لكم، باش منين نجيو نزينوها ما تكسرش لينا اولا ما تترش. صافي هذه هي الطاوه الاولى، ها هي طابت تحمرات. وهذه الطاوه الثانيه، والطاوه الثالثه راه دخلتها الفران. صافي كنستمر حتى كنطيب الحلوه ديالتي كامله. وغادي نجي لهنا الكنافه، عندي هنايا نص كيلو ديال الكنافه. قطعتها رقيقه. حاولوا تفتوا الكنافه مزيان مزيان وعاد حمروها. درتها في الفران، تحمرات على عافيه مهيله مع التحريك المستمر. ما كندير ليها لا زيت لا زبده، غير هكاك. وهنايا عندي الشكلاط حتى هو نص كيلو ديال الشكلاط اللي استعملت. ذوبته في حمام مائي وضفت ليه القليل من الزيت. صافي كنبدا نفند في الحلوه ديالتي. معها البيره كتكون هشيشه، فخدموها غير بشويه في الشكلاط بهذا الشكل هذا. وحاولوا تحيدوا داك الفائض غير بشويه، ما تخبطوهاش على الكسرونه باش ما تترش ليكم. صافي كندوزوها في الكنافه، ما تخليوهاش حتى تبرد، حتى يبرد فيها الشكلاط باش تلصق فيها الكنافه بهذه الطريقه هذه. صافي وهي باقا يعني الشكلاط فيها، كنحاول ندير فيها الكنافه باش تلبس كامله. راها كتجي هشيشه بزاف، ولكن ملي كنديروا ليها الشكلاط والكنافه صافي كتقبض في راسها. يجي واحد القوام ديالها اللي خطير، كتجي هشيشه من الداخل ومن القرمشه من على برا، ومذاقها رائع رائع جدا. سجلوا الوصفه عندكم، حتى لما جربتوهاش دابا تجربوها من بعد. الكنافه دابا راه متوفره، راها كتباع محمره وكتباع يعني خضراء اللي بغيتو. يعني محمره انا لقيتها ب 25 درهم، واللي هكاك خضراء عاديه ب 20 درهم. يعني وكل مدينه والثمن اللي كيكون فيها. صافي كنستمر بهذه الكيفيه حتى كنسالي. للامانه راه هاد نص كيلو ديال الشكلاط راه ما كفانيش. راني رجعت ضفت عاوتاني الشكلاط ذوبته. يعني مع هاد الكميه كثيره هاد الشكلاط راه ما كفانيش فيها. يعني باش نكون واضحه معاكم. وهاد نص كيلو ديال الكنافه راه كفاني في هاد الحلوه، وشاط ليا منه واحد شويه. صافي هنا من بعد ما ساليت الكميه ديالتي كامله تبارك الله راه كتعطي الخير والبركه. وتبقاو ليا شي حبات ما درتهمش، يعني سار ليا الشكلاط. المهم هذه هي الكميه اللي زينتها. مبتدئه وخافت من هذه الكميه دير غير نص المقادير. هذا هو الشكل ديالها عن قرب. كيجي واحد الشكل ديالها كيجي راقي وشكل جديد. يعني نغيروا به ديك الكنافه العاديه اللي كنديروا غير مدوره، فهذه بشكل جديد بحال الصابلي. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وتقبلوا على هذه الاضاءه راه صورتها في الليل. يعني الاضاءه ما كانتش هي هذيك الصراحه، ما عطاتهاش حقها. المباشره كتجي رائعه جدا. كنشكركم على حسن المتابعه. الى وصلتوا معايا حتى لهنا كنشكركم بزاف بزاف بزاف، وشكرا على الدعم ديالكم وعلى التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. فشكرا من القلب. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنضرب لكم موعد الفيديو قادم، مواصفات جداد بحول الله. الى اللقاء.